مع نفسي. بدات كتكبر، شتيها بدات كتكبر السي محمد. السلام عليكم. كدير هاك نولي نشبه فريد الأطرش. لا كنشبه السلاحف النينجا ولا البومه. اليوم جيت نقدم لكم واحد المهم تبع الفيديو، انا ما عارفش نسميه، المخدة صافي. دير جيم، بارطاجي، دير لايك وسبسكرايب.
وما تنساش اللايك وشير وشي كلمه على العشير. ضروري خصني نشد الايزو ضروري. يا لا كاميرا ديال والو. صافي انا شديت الايزو دابا. صافي ارتحتي الان؟ ارتحتي الان؟ خصني نشد الايزو عاوتاني هنا. شتي العذاب؟ هذا هو العذاب. خصك تشد الايزو بيديك مانويلمون اللي كتعني يدويا اللي كتعني مانويل.